السلام عليكم، اهلا بيكم حبايبي. النهارده فكره الشال. فكره حاولت ابين لكم الموضوع ده والشال ده حسب في ناس طلبت على الفيسبوك في مواقع كتيره ان الفكره ديت عايزه حد يوضحها لها، فانا حبيت اوضح لكم الفكره والسلاسل، وقصدي الغرز اللي موجوده هنا فيها بتعمل ازاي. نبدأ مع بعض. النهاردة الشال بياخد بنستخدمه، بياخد الخيط اللي بنستخدمه فيه بياخد بنستخدمي حضرتك إليزا كوتون جولد. ولو رفيع هنستخدمه على فتلتين. تمام. محتاجة كام شلة؟ محتاجة 5 شلات من إليزا. تمام. حابة العرض بتاع الشال، شال على الكتاف زي ما احنا شايفين في الصورة. الشال على الكتاف، فانت بتستخدمي الشال ده عرضه 35 سنتي، ولو عايزة 45 تمام مفيش مشكلة، حسب الرغبة. الطول بتاعه بنستخدم 230 سلسلة للطول. عايزة أطول من كده أو حجم، في أحجام كتيرة واطوال كتيره طبعا. لو اطول من كده بتعملي 250 غرزه سلسله. تمام. طول الشال بيبقى بالشراشيب بتاعته فوق الركبه. تمام، مركزين معايا. فكده انت زي ما انت عايزه تطوليه، بتبقي عارفه المقاس بتاعك دوت اللي انت هتشتغلي معايا مثلا بيه بنفس الطول ده. تمام. الجيب بتاع اللي بنستخدمه للشال عباره عن 15 سنتي، بيعملوا حوالي 25 غرزه سلسله. تمام. هبدأ معاكم دلوقتي ونتعلم مع بعض غرزة الشال بالترتيب اللي احنا هنعمله مع بعض. تمام. نقرب شوية الكادر عشان يطلع معاكي الغرز مظبوطة واضحة معاكي في الصورة. بنبدأ مع بعض، بناخد غرزة البداية بالشكل ده. تمام. ونبدأ نعمل سلاسل زي ما انت عايزة، 2 3 4 5 6 7 8 9 10 مثلا 11 12 زي ما انت عايزة طبعا. بواحد 2، وفي التالت هنا ببدأ اعمل العمود بتاعي باللفة. 1. انا طبعا بعمل عينة عشان تعرفي الغرز بتعمل ازاي. تمام. زي ما احنا شايفين بنبدأ نعمل عواميد معايا على مستوى السلاسل بتاعتنا. تمام، بالشكل ده لغاية اخر السطر. فعشان السطر قليل فانا مش هوقف الفيديو يعني. طب مش سهلة. تمام. نكمل مع بعض العواميد بتاعتي. تمام. خلصتها بالشكل ده. بطلع 3 سلاسل، 1 2 3. تمام. باجي الف الشغل واجي اعمل غرزة العمود بلفة، بس بجيب العمود بالشكل ده من ورا، بحطه على الابرة بالشكل ده، وبطلع بالخيط وبلف العمود بتاعي على مرتين بالشكل ده. بجيب من ورا اهو، بدخل الابرة من ورا وبجيب الخيط وبطلع بيه بالشكل ده. تمام. بجيب الخيط الابرة من ورا بالشكل ده وبطلع بالعمود بالطريقة دي اهي. بالشكل ده. تمام. باجي في الغرزة اللي 3 سلاسل اللي هنا الأخرانية بعمل عمود بلفة عادي، وبطلع 1 2 3 وبلف الشغل. أنا عملت اهو، بصوا البريد اهو خلفي. تمام. هعمل ألفه وأعمل بريد أمامي. تمام. باجي كده الخيط وباخد الخيط عشان أعمل البروز اللي هو دوت زي ما انتوا شايفين كده. بعمل بقى ده من قدام
باجي بعمل ده من قدام، تمام، بالشكل ده، باخده من قدام بالشكل ده، ادخل ابرة واخدها من قدام، تمام كده جوه الايه العمود، وباخدها من قدام بالشكل ده. تمام اهو اخر حاجة اهي، والسلسلة الاخرانية اهي باخدها بعمل فيها عمود، او العمود الاخراني بعمل فيه عمود، وبطلع 1 2 3 بلف الشغل. انا عملت 1 2 ايه، وده التالت هعمله اهي، 1 2 2 3. انا نسيت هنا اهو يا جماعة، من الناحية دي انا عملت اهو 3 مرات، تمام، القص 3 والناحية التانية 3، تمام. بطلع برضو وباجي هنا باخد العمود من ورا، تمام، باخد العمود من ورا بالشكل ده اهو. بشتغل بالشكل ده. الغرزة سهلة جدا وسريعة على فكرة، والجزء اللي انا عملته في يوم واحد، تمام. يعني الشال لو قعدنا ركزنا معاه يخلص في يوم، في يومين ان شاء الله. 1 2 3، تمام. ادي عملت ال3 لفات بتوعي، التلات البريد 3 صفوف البريد اللي عملتهم بالشكل ده، 1 امامي 1 خلفي، 1 امامي 1 خلفي بالشكل ده. 3 بطلع بعمل الغرزة بتاعتي اللي هي دي، تمام اهي. انا عملتها كده بمشقلب، هلفها بس معاكم بالعدلة بتاعتها اهي، العدلة بتاعتها هنا اهي عشان تركزوا معايا اهي. ده الجزء الاولاني من الشال، وده الجزء التاني بتاعي الغرزة التانية اهي، تمام. هنتعلمها مع بعض خطوة بخطوة. بطلع 3 سلاسل، وبعدين باجي بلاقي غرزة ال3 سلاسل ملناش دعوة بيها اهي، ملناش دعوة بيها اللي هي الاولانية. بنيجي في التاني وبعمل ايه، عمود، باخد الخيط وادخل في العمود، ادخل في العمود اهو، وباخد العمود كده بشتغله، بسيب غرزة وبدخل في الغرزة التانية العمود التاني واعمل عمود، واخد الخيط والف حوالين ايه العمود بالشكل ده، وبعمل عمود. باخد الخيط معايا وبسيب عمود، بسيب غرزة وادخل في التانية واخد الخيط وادخل ايه اعمل عمود حوالين العمود، تمام. بسيب غرزة واخد التانية اعمل عمود، واخد جوه ايه حوالين العمود، بعمل عمود تاني. اخر عمود بعمله اهو في العمود الاخراني، وباخد العمود حوالين العمود وبعمل عمود. وبعدين السلاسل عندي هنا بدخل بعمل 3 سلاسل في الجزء ده، قصدي عمود، قصدي 1 2 3 بطلع 3 سلاسل. وباجي هنا في الدور التاني، شايفين ادي الشكل بتاع الغرزة بتاعي، تمام اهو. باجي هنا في الشكل بتاعي وباجي الاقي هنا غرزتين، باجي في الغرزة التانية وبعمل عمود والف حواليه واعمل عمود تاني بالشكل ده، تمام. اسيب غرزة وادخل في التانية واعمل عمود والف العمود كده حواليه العمود بتاعي واعمل عمود، باخد واعمل عمود تاني والف الخيط حواليه واعمل عمود بالشكل ده اهي، والف الخيط واعمل عمود بتاعي اهو في اخر حاجة، وبلف الخيط وبعمل عمود، والثلاث سلاسل الاخرانية بعمل فيهم عمود. 1 2 3 بعمل تالت ايه تالت مرة معايا تالت لفة،
تمام. اول مره بعمل 3 لفات. طبعا عايزين تعملوها 3 مرات فوق ب3 صفوف تعملوها، عايزين تعملوها صفين مفيش مشاكل. انا بتكلم على ايه؟ الغرزه بتاعت الشال. بالشكل ده. اخر حاجه فيها، وبعدين اخر جزء بعمل 3 سلاسل وبطلع 1 2 3 وبعمل العواميد بتاعتي تاني. ادي ده غرزة الاولانية بتاعت العمود، ماليش دعوة، بدخل في الغرزة الاولانية واعمل عمود، والغرزة التانية بعمل عمود عادي، والغرزة اللي وراها عمود عمود عواميد. ببدأ اعمل العواميد بتاعتي. تمام. ابدأ عواميد اهي بالشكل ده، عواميد عواميد، واخر حاجة هنا عمود بتاعي. تمام. ادي الغرزة بتاعتي. ببدأ اعمل هنا وبعدين هنا، ببدأ اعمل العواميد بالشكل ده، وبعدين باجي اعمل الجزء دوت اهو، الجزء دوت اهو ببدأ اعمله. افتحها شوية. ببدأ اعمل الجزء ده 3 مرات، وبعدين 2 صف عمودين عاديين، وبعدين عمود الغرزة بتاعتي مرتين، وبعدين عمود بلفة مرتين، وهكذا وهكذا بالشكل ده لغاية لما انا اجي في الاخر واعمل البريد بتاعي اللي هو بدأت بيه، بنهي بيه في الاخر بالشكل ده. ببقى بعاملة الشكل بتاعي زي ما انتوا شايفين كده، قدام وورا، سوري يعني على الحروف. تمام. الحرف هنا اهو، والحرف بالشكل ده في الاخر. دي غرزة الشال وبسيطة جدا وعادية. تمام. انا بعد كده بعمل الشراشيب بتاعتي، ببدأ اعملها شراشيب عادية جدا. انا دلوقتي هبدأ اعمل معاكم الجيب اللي انا قلت لكم عليه. تمام. انا بحدد مقاس الجيب بالشكل ده، يعني باخد اطراف ال 35 سنتي، وبعمل في النص المقاس الجيب، وبقيس مثلا 15 سنتي الجيب، زي 25 غرزة سلسلة. طبعا المقاس ده مش هيجيب معاكم زي ما بقول لكم، فانا بجيب، انا بس اديكم بس مثال، بجيب الخيط بالشكل ده وبعمل 1 2، وفي التالتة بعمل غرزة ايه؟ عمود برضو كده، وابدأ اعمل ايه؟ عواميد بتاعتي بالشكل ده للجيب. بداية بتاعتنا العواميد. تمام. عايزة تستخدمي الغرزة بتاعت الجيب الشال في الجيب ماشي. عايزة تستخدمي الغرزة اللي انا هستخدمها دلوقتي، هي برضو مش هنروح بعيد، بس ايه هتبقى شوية دفع، مش مفرغة قوي الا في الجزء الايه الفوقاني. تمام. ببدأ انا انهي خلاص قربت اخلص كده اهي. بطلع 1 2 3، وباجي هنا في الف الخيط الشغل بتاعي، وباجي انا العمود الاولاني ماليش دعوه بيه، باجي في الغرزه دي هنا اهي، واخدين بالنا التانية دي، وفي طرف الغرزه من ورا بعمل في الحلقه الخلفيه دي بعمل عمود. تمام. باجي في الحلقه الخلفيه بعمل عمود. ما تقلقيش من ان انا ايه الخيط بيتشد معاكي، عادي جدا. المبتدئين معايا مش هتعرفي الا لما تيجي تشدي هنا كده ان الغرزه التانية بتتشد. بصي لما اتشدت وبعدين استخدمت الغرزه اللي وراها اتعدلت تاني. تمام. فما تقلقيش بيطلع معاكي الشغل كده، بس بترجع تاني ايه تتعدل لوحديها لما تاخدي الغرزه اللي وراها. تمام. زي ما انتوا شايفين كده رجعت تاني اهي، زي ما انتوا بصوا
ريحت زي ما كانت، بس شدت ايه الخيط وانا بشتغل، ترجع مكانها تاني. بصوا انا بعملها ايه في الحلقة الخلفية، عمود في الحلقة الخلفية بيدي شكل ايه زي ما انتوا شايفين كده، بروز شوية للجيب. تمام، بستخدم بالشكل ده كل الايه العواميد بعملها في الحلقة الخلفية بالشكل ده، بستخدمها في الحلقة الخلفية مش في الحلقتين. العمود العادي بنستخدمها في الحلقتين، بس ايه انا النوباديا استخدمتها في الحلقة الورانية. 1 2 3، وبرجع تاني بالشكل ده، باخد الغرزة من ورا وبشتغلها كده، سوري كده من اللي قدام بقى. الدور التاني من في الحلقة الايه القدامانية، مش اللي ورا. تمام، اللي قدام دي عشان يرجع البروز اللي قدام. حلقة واحدة القدامانية بتشتغلي بالشكل ده. عايز تشتغلي عادي على فكرة، تشتغلي شغل عادي من غير في حلقتين 2 اشتغلي عادي عواميد. الغرزة بتاعت الشال تشتغليها برضو عادي، دي حاجة ايه براحتك، بس ايه بعلمك حاجة جديدة وانتي براحتك. تمام، ادي الغرزة الاخرانية بنستخدمها عادي 1 2 3، وبنفس الترتيب اهو. بصوا اهي الشكل دوت اهو هيبقى بالشكل ده. بطلع انا زي ما انتوا عايزين، بتطلعي حسب يعني طول الجيب اللي انتي عايزاه. عايزه كبير شويه تطلعي زي ما انتي عايزه، عايزاه قصير يعني كل واحد بقى وايه الطول المناسب ليه. تمام، بعمل مثلا 3 مرات 4 مرات، 4 ادوار 5 ادوار. طول الجيب بقى انت ايه بتحدديه حسب المقاس اللي عايزاه، عايزاه كبير تكبري، عايزاه صغير. المقاس اللي انا قلت لك عليه 15 سنتي مناسب يعني للشال اللي احنا بنشتغله. تمام، هو 25 غرزة بالمقاسات على فكرة. لو نفذتي المقاسات كلها، يعني المقاس اللي انا ال25 غرزة دي للمقاسات اللي انا قلتها لك. عايزه تغيري في المقاسات هتغيري في كل حاجه. تمام، بصي بتعملي اللي انت عايزاه. ببدا اعمل برضو في الغرزه الايه اللي قدامي دي، بعمل الغرزه الايه العمود بالشكل ده. تاخدت معايا 2، انا عايزه واحده. مش واضحه انت بتوضحيها عادي، بتعملي كده اهي بتبقى واضحه معاكي، وترجعي لها تاني لو ايه لو اتلخبطتي معاكي في الشغل اهي بترجعي لها. اعمل المقاس اللي انا عايزاه وارجع له. انا عملت الجيب المناسب مثلا للحجم اللي انا عاملاه دلوقتي. تمام، وانا بحدد مكان الجيب وبعمل المسافات اللي انت عايزاها. تمام، وبتبدأي تعملي تخيطي الجيب بالشكل ده في الجزء دوت من الشال. فالشال انت بتستخدميه وبتشتغلي بيه بالعرض، لكن طبعا ما بيتلبس بالطول بالشكل ده. تمام، زي ما انتوا شايفين الجيب انا عملته في الاخر خالص الغرزه دي. لو حابه تعملي غرزه العمود زي ما انت عايزه، عايزه تحبي تعملي غرزه العمود فوق في الاخر زي ما انت عايزه. وزي ما انتم شايفين كده الغرزه سهله وبسيطه جدا. وان شاء الله يكون استمتعتوا معايا النهارده بالفيديو. الى اللقاء ان شاء الله في فيديوهات اخرى باذن الله. وما تنسوش مع بعض، اللي ما اشتركش معايا يشترك. واهلا بيكم كلكم وشرفتوني، والمشتركين كلهم يا ريت تفعلوا زر الجرس عشان اوصل لكم كده جديد. اهلا بيكم كلكم، وان شاء الله تكونوا اتعلمتوا حاجه النهارده مفيده. ومع السلامه والى اللقاء ان شاء الله.